آخر عشاء غدا. إلى هنا تنتهي رحلتنا لهذا اليوم. حضرنا جونط، باكر نشيل. لا، احنا اليوم نشيل. شنو شعورك وانت مودع دهوك؟ هالمرة اريد ارجع لبغداد. صدق؟ والله. ليش؟ اريد ارجع لبغداد. صدق اللي حتى زبالة صوريها. انا ادري. حتى اراويك انه مو بس بالبيت تخزنها، حتى هنا تخزن، صح ولا لا؟ قوموا جيبوا لنا مكناسة، خلينا نكون في فندق. دير بالك ما ارجع. حطينا العشاء هناك، راح نوديع هذا الجمال يا غرفتنا الجميلة. عشنا بيك أحلى 3 ليالي حلوات جميلات لطيفات، فشكرا إليك لأنك أنتي استقبلتينا. والله بنات، هاي الرحلة كانت كلش سهلة وحلوة، حبيتها. هاي محضرة ملابسي اللي أروح بيهن، لأن ب11 نطلع وهسه الساعة تقريبا بال5. هلو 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 حبايب، طبعا اليوم راح نرجع لبغداد. تحضيرات لمنا من الغراض وبالليل نطير، فلميت الأغراض وأمورنا جاهزة، راح ننطلق. ورتبت الغرفة، شوفوا شلون ترتيبي حلو. ترتبون هم صح راح يشيلون الفراشات ويغسلوهن ويحطون مكانهن، بس حلو الترتيب انه من يدخلون يمكن حتى بعد ما ينظفوها. شوفوا هاي الغرفة كاملة، بس اصوركم اياها. طبعا هم اعطونا سرير، وان شاء الله السفرة الجاية صدق نحتاج سرير ثالث ثلاثي حتى ابننا ينام او بنتنا. وشوفوا لي ذني بطات البجع طايرات، الله عليكم شلونهن. احجوا لي انتو ذمة وضمير شلون هين؟ اي خبلان صح؟ الديكور هذا يمكن انا ما صورت لكم الغرفة، هذا ال vlog كامل بس للغرفة. كلش حلوة بعد ترتيب. لذيذة اللي صار شلون سويتيها، سويت لكم اياها بالبيت لا تردن. هاي الغرفة، هذا عشانه. نتعشى نتكل على الله. هاي كنتور فرغناه بيه بس ملابس مالت اليوم نروح بيها فقط لا غير، كلهن شلناهن. كلش حلوة الغرفة، نظيفة مرتبة. هذا البذر ما لكم علاقة. شنو رايكم بنات؟ صراحة اني انطي السفرة هاي، مو من 10، 10+10، يعني 10 على 10. كلش سهلة وخفيفة بنات، خفيفة خفيفة والله. رحنا لهن كلش سهلات حلوات، بس هاي الفندق البردة شوية عدلوها، يا ريت عدلوها. طبعا بنات تدرون بسيف ما يخلينا نصور هواي، بس سويت، وقع البطل، بس سويت اني جهزت وهسه راح اصور على ما هو يجي. واو ما شاء الله، وكان اني شنو اني؟ ها غير اني اخبل والله العظيم، اخبل. بام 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 بام. شوف هذا الديكور، يلا الجنة. حطيت هاي الحلويات هدية للعمال يجون. طبعا أنا كل فندق أنا هيك أرتب صراحة للأمانة، كل ما أدخل فندق أطلع أرتب هيك. بس ما كنت باليوتيوب. هسه انا باليوتيوب واراويكم ابداعاتي. انتو لو تشوفون بالمصيف ماكو الابداعات مال التصوير، يا اهلي جا صوره من غير شركات. زين، فقاموا يشوفوني من مصيف المصيف يقولوا لي صورينا، عاشتي ذيك الصور تجنن. فان شاء الله مستقبل مصورة. انت تعرفني مو 7 صنايع، آلاف مؤلفة. هاي الباب، قلت عاد ليش يصورون الباب؟ هي باب، عوفوها الباب. المهم لا بعد فيها. وآخر لحظات راح نروح إلى هنا وتنتهي سفرتنا لهذا اليوم. باي باي. إدهوك. هاي وهاي وهاي. أيوة. أي. هذا هو. جيد. حطيت هاي النستلة، هاي سويته. شنو رأيكم بي؟ أمانة تحفة لو مو تحفة؟ تحفة فنية والله. سارة عاشت ايدك. هذا سريرنا، نودع آخر شي الإطلالة. توت توت تريريت. مورن دقيت لك وخر عن طريقي. تعالوا تعالوا، ما تبين بس احنا نشوفها بقى. هاي الأجواء، ربعنا طالعين. شنو شعورنا؟ ورجعنا من دهوك ويا عورة. ها؟ إضافة موقع. تاوريت 7 راح ضحية. باي باي. هاي بالمصعد لازم. باي باي. غرفة 101. باي باي. يلا حبايب، صباح الخير. أبو السوف، مطعم الزيتون. صباح الخير متابعينا، صباح الخير. تظر نعدل دومي. ها دورها طول. ها يلا. تروح مرة. لا لا، هاي رجالي من يقاوم. عوالي وين؟ يعني اكو سيارات. روح، مو قلت لك ذيك، مو قلت لك ذنيك.